بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد. ازيكم عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير ان شاء الله في احسن حال. منورين طبعا كلكم. النهارده ان شاء الله هعمل كيكه سهله وبسيطه، يعني ايه هعملها للفطار ان شاء الله بكره الجمعه. فايه يعني هنعملها علشان نفطر بها الصبح. ده معايا معايا دقيق هنا بلدي، يعني بلد على دقيق فينو مخلط يعني ببعضيه. وطبعا البيض علشان انا هعمل كذا صينيه، دول يمكن حوالي 12 بيضه او 13. وكمان معايا لبن اهو، وكنج بودر وفانيليا. هنا انا معايا 3 كنج بودر بس، يعني لسه هجيب عليهم واحدتين عشان في صينيه رابعه. وكمان معايا فانيليا. بصوا انا هنا عاد هسخن الصواني. انا حطيت في الصينيه يعني حوالي معلقه زيت كده. لو حابين تحطوا سمنه عاد حطوا، بس انا متعوده ان انا احط زيت، لكن جوه الكيكه يعني هحط زيت مع سمنه كمان. هحط هنا اول حاجه البيض زي ما انتم شايفين. طبعا يعني حاجه سهله وبسيطه ومش مكلفه خالص، يعني موجوده في كل بيت. كده انا حطيت 4 بيضات. هحط بعد كده لا هحط 2 فانيليا اهو. وهحط بعد كده السكر طبعا حسب الطلب، يعني زي ما انتوا تحبوا. عايزينه محلى، عايزينه مش حلو قوي. انا عن نفسي انا عم نحبه حلو كده، يبقى طعمها مسكر حلو. بس فهحط 1.5 كوب سكر اهي زي ما انتوا شايفين. وهحط 1.5 كوب لبن. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. واحدة ونص. هخلطهم دلوقتي. هحط نص كوباية الزيت هذا بعد ما اتخلطوا شوية. وهحط حوالي معلقة سمنة، بس السمنة دي سايحة على فكرة علشان محدش يعني يفتكرها زيت. اهو كده. هحط الدقيقة معلقة. بصوا الدقيق يعني هخليه على حسب الطلب، على حسب ما انا عايزة. يعني سمك الكيكة خفيف، سمكها تخين كده يعني. كده خلصت اهي زي ما انتوا شايفين.
يعني ايه حلوة خفيفة في يعني ولا تقيلة جو ولا خفيفة جو. لو تقلتوها زيادة عن كده فهتبقى ايه كابسة يعني مش حلو. دي الصواني لو عايزين تحطوا فيها تعفير الدقيق زي ما انا حطيت كده عادي حطوا، مش عايزين خلاص. دي كده ايه اول واحدة. على فكرة يعني ممكن تسيبوها ترتاح شوية، يعني زي تتخمر شوية ما تبقى حلوة خالص والنتيجة بتاعتها حلوة ان شاء الله. المعلقة وجعت. الصواني في صينيتين قد بعض، وهي لا انا هحط لها يعني 4 بيضات. فيه صواني اصغر هتبقى الواحدة 3 و3. فين السكر؟ بصوا انا هنا ايه يعني ضربت السكر مع البيض قبل ما احط اللبن. اللي عدت الاولى كنت نسيت اعمل كده فهي خلاص يعني معايا. كده هحط اللبن اهو. واحدة ونص لبن، واحدة ونص سكر، وهحط نص زيت. هيك نص زيت ومعاها معلقة سمنة مش كتير يعني. لو في كاكاو يعني لو حد حابب يحط كاكاو عادي، بس انا ايه بصراحة مش حابة علشان دي زي ما قلت يعني عاملينها للفطار. كل ما احس ان هي عايزه دقيق احط لها، لكن مش حابه يعني ان انا احط الدقيق كده على بعضيه علشان خاطر ما تتجلش مني كده.
اول واحده اهي زي ما عملت. طبعا ايه ده بيض بلدي يعني من بتاعنا اللي هو مش بتاع بره، بيض بلدي من اللي انا حطاه اللبن. طب احط اللبن فين السكر؟ مش مركز. لا يا اختي دي هحط لها ايه كوبايه واحده بس سكر. وهحط الفانيليا. يا رب ايه الكيكه بتاعتي بس تكون حلوه يعني وتعجبكم. هي سهله والله جد. اتمنى تجربوها وكمان يعني ما تبقى حلوه كده. هحط اللبن. هي كوبايه انا لسه ايه لسه جايبها. نص زيت. ادهام بس يا كده. يا ادم بس كده ايه خلصتهم اهم زي ما انتوا شايفين اهو. هاخدهم ايه اطلعهم يعني اعملهم في الفرن اللي هو اللي فوق السطح، مش هعملهم في الفرن ده يعني. بسم الله ما شاء الله. ها حاجه بجد يعني ايه تحفه وكمان بسيطه يعني وموجوده في كل بيت. يعني انا ما جبتش ايه اي حاجه من بره، دي الحاجات اللي موجوده عندنا في البيت هي اللي انا عملت بيها. اللي حابب يعمل بكاكاو باي حاجه تاني عادي مفيش مشكله. ايه حطيتهم على الصينيه ها علشان ايه ناخدهم من خش في واحده ماء بس كده. انا ايه طالعها بس هقفل علشان الاذان المياز. شايفين دي ايه السلبة اللي هي المنقذ بتاعنا دي. هنا شغلت الفرن ها زي ما انتوا شايفين. وادي ايه الكيكه اللي انا عملتها. هنشوف الروميات دول عندهم اكل ولا لا. وهم طبعا ايه هاتي النور اللي نازلين على السلم دول يا بيت.
بصوا هاخد ايه شوية ذرة الشام اهي، علشان ايه يعني احط شوية للبط. طبعا انا هاخد اللي هي الجناديل اللي هي اللي زي كده ديات، يعني اللي مش متغطية، علشان ايه الحمام لما يطير ويجي ياكل فيها. قال لهم قطع يا تسليم وطلع. وعلى الشمس يا دوب. ايه؟ وعلى الشمس. يلا. ادم خد. راح يجيب العيال. طبعا ايه الشام اللي احنا بنعمله لهم ده نوكله لهم، ده يعتبر علف على فكرة، علشان ايه يعني احنا اوقات لما نبقى مخلصين اللي هو العلف بتاع البهايم اللي هو الكسر والردة، نطحن الشام ده ندشه بالجناديل بتاعته ونعلف به البهايم، بس ايه ما يتخلط برضو مع كسر ومع رد، علشان ايه ما يبقاش سخن. بس في الفراخ وفي الطيور وفي الكتاكيت البيضة اللي هي لسه الصغيرة دي، اما نعمل لها برضك ايه اللي هو دش من ده، ندشه في الطاحونة ونحط علف للكتاكيت الصغيرة برضه. على الشمس يا دوم. ما فصلش ما فصل. اوعي تسني، اوعي الشمس يمينة. الشمس دوما جايدة. الكوتة فين الكتكوتة؟ شوفوا هنا العيال عادية تحب تلعب. ارمي اللي فيه ده. وتحب ايه يعني تحب تلعب عند الطيور. هما كده دول طالعين ورانا كده. بسم الله. الكيكه بتاعتي زي ما انتم شايفين انا خلصتها ايه، لسه مطلعاها من الفرن، يعني دوب هديت شويه. بسم الله ما شاء الله تبارك الله، حلوه خالص وخفيفه جدا، وكمان ايه هشه، وكمان برضو التكاليف بتاعتها بسيطه. يعني الصينيه دي مقاسها كبيره اهي، انا عاملاها ب4 بيضات بس، وكوبايه ونص سكر وكوبايه ونص لبن ودقيق، ده على حسب السمك اللي انت عايزينه. يعني عايزينها تخينه فهتخنوا، عايزينها طريه وزي كده تبقى اسفنجيه يبقى ايه هتخف الدقيق شويه. ودي اللي هي اللي معموله ب3 بيضات بس، الصينيتين الصغيرين دول. يا رب الوصفه بتاعتي تكون عجبتكم، ما تنسونيش في اللايك والاشتراك في القناه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.